أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. بئر صدقة جارية عن مشاركين، اسهم دثار البركات، موقع التنفيذ باكستان. جزاهم الله خير الجزاء، وجعلها الله في ميزان حسناتهم، وسقاهم وأهلهم من أنهار الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. صدق الله العلي العظيم.